إن الحياة موقوتة والأنفاس معدودة والأيام محدودة والنهاية آتية حتما حتما، سيموت الصالحون والطالحون وسيذهب المتقون والمذنبون وسيقضي الأبطال النجباء وسيرحل الأراذل الجبناء، سيفنى الشرفاء الذين يعيشون للآخرة وسيولي الحريصون الذين يعيشون لحطام الدنيا. كل سيمضي، كل سيرحل، كل سيموت، كل سيرحل ويمضي ويموت إلا ذو العزة والملك والجبروت. قال سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت. وقال جل في علاه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال جل شأنه: كل شيء هالك إلا وجهه. إنها الحقيقة التي لا مهرب منها ولا مفر، إنها الحقيقة التي لا مهرب منها ولا مفر، ولا منجا منها طال الزمان أو قصر. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.